بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا بكم أينما كنتم وأينما تواجدتم مع هذا اللقاء الجديد نتكلم به حول منظومة الجهاز التنفسي، وهذه المنظومة وما لها وما عليها وكيفية الحفاظ عليها، لأن حين نحافظ على جودة وكفاءة الجهاز التنفسي معنى ذلك حافظنا على باقي الأعضاء وجسمنا وكل شيء يدور في جسم الإنسان من خلال هذا الجهاز العظيم. الجهاز التنفسي من اسمه احنا نتنفس، وتبادل الغازات الأكسجين وثاني أكسيد الكربون. هل له علاقة في المناعة؟ بالطبع له علاقة مباشرة في المناعة، فهو الجهاز الذي ممكن أن نقول الدرجة الأولى المناعية أو أول من يستقبل الجراثيم هو الجهاز التنفسي، وبالتالي يكون لديه القدرة على على مقاومتها وعلى طردها من الجسم مباشرة. نتكلم باختصار شديد. هناك اللوزتين، هناك الأغشية المخاطية، هناك القصبة الهوائية، هناك الرئتين، هناك تبادل الغازات. كل هذا الكلام سوف يلعب دور كبير في الحد من استقبالنا للجراثيم والميكروبات المختلفة، لا سيما الفيروسات منها. الجهاز التنفسي متأثر جدا بتناولنا للمدمرات الإنسانية، مدمرات جهاز المناعة، لا سيما الكورتيزونات. وهنا الاستغراب، كيف تقول الكورتيزونات ونحن في بعض الأحيان نعاني من ضيق التنفس ونأخذ بخاخة الكورتيزون وتفتح الشعب الهوائية؟ أقول نعم، ولكن تعال نسترجع بالذاكرة إلى الوراء. في أول يوم استخدمتها كم كان مفعولها؟ كنت مبسوط جدا حضرتك، صح ولا لا؟ استخدمتها مرة ومشيت معك ما يقرب اليوم بطوله، أو قد يكون 12 ساعة ويزيد. طب المرة الثانية أقل، والمرة الثالثة أقل، بعدين صارت لا تفارق الجيبة، صارت كل 5 دقائق. طب ليش؟ إذن قلت الفعالية لأن جهاز المناعة تدمر أكثر، وصرت بحاجة إلها بشكل مستمر. هذه هي المشكلة الحقيقية. طب تعال نشوف أنت تأثرك بالعوامل البيئية. أول ما يتغير الجو كيف بتكون حضرتك؟ مرضى الأزمة عن جد نحزن عليهم بشدة، لأنهم هم أسرى للكورتيزونات والمواد الكورتيزونية، وهم الأشد عرضة، وأول من يشعر بالتعب والإرهاق والمرض هم مرضى الأزمة. لو بدي أخذ أمراض الجهاز التنفسي نجدها تباعا، واحدة بتسلم الثانية. يبدأ الخلل والله صعوبة ببلع الريق، وهناك مشكلة في اللوزتين، هناك مشكلة في الكحة، وهناك مشكلة رشح بسيط. هذه هي البدايات. طب هذا الرشح البسيط وهذه الكحة البسيطة وهذه الأمور البسيطة تحولت بعد ذلك إلى إلى ضعف في جهاز المناعة. كيف؟ إنها تأثرت بخلايا الهستامين، فأصبحت هذه الكحة كحة حساسية، يتأثر بالكلور، يتأثر بالمنظفات، يتأثر بأقلام السبورة، يتأثر بالغبار، يتأثر بكل شيء. فأصبحت بعد مرض طبيعة المهنة تلعب دور في هذا الموضوع. طب بعد ذلك وين تحولت؟ تحولت إلى أنه هذا الرشح تحول إلى إنفلونزا مستمرة. فلما يتحول إلى إنفلونزا مستمرة ومتكررة
فهذا يضعف من مين؟ انه صرت انا مخترق من قبل الفيروسات والبكتيريا والفطريات، وكل يوم بعاني من شغلة معينة، ولا سيما الفيروسات منها في حال تكرار الإنفلونزا. للأسف الشديد بالرغم من عشرات بل مئات المرات بل آلاف المرات نقول الفيروس لا يجوز استخدام المضادات الحيوية فيه، مضاد الحيوي للبكتيريا، الفيروس لا يجوز استخدام على الفاضي، ونجد استخدام المضادات الحيوية فيضعف من جديد جهاز المناعة. يعطي الكورتيزونات، إبرة ديكورت مع ديكلوفين، يا سلام راح الإنفلونزا على طول. طب ما أنت دمرت جهاز المناعة، حترجع لك أسوأ من السابق. والتاريخ، هذا التاريخ اللي أنا سردته يؤدي في النهاية لمين؟ لأزمة. إذن أنا عمال بمشي خطوة خطوة. كيف لنا أن نقي أنفسنا من هذه الرحلة التعيسة؟ هي فعلا رحلة تعيسة وتوصلنا إلى دمار مش بس للجهاز التنفسي ولا جهاز المناعة أيضا. أولا عنوان الجهاز التنفسي كلمتين: رطب جسدك. كلمتين. إيش يعني رطب جسدك؟ يعني بدي مشروبات، بدي سوائل. مين على رأس هذه السوائل؟ هو الماء. الماء ماء، وباقي السوائل والمشروبات سوائل ومشروبات. لازم نفصل بين الاثنين. شربنا للماء مهم جدا. لازم كل واحد يعرف طبيعة نفسه. في ناس متحسسة من الماء البارد، في ناس صيفا شتاء إذا شرب ماء بارد أو من الثلاجة على المطرح برشه لوزه بنزله. إذن هذا لديه درجة تحسس كبيرة. إذا انتهى الموضوع. هذا بده يشرب ماء إيش؟ ماء من الفلتر، ماء بدرجة حرارة مين؟ الغرفة. قصة الماء الساخن والماء المغلي والماء الدافئ تكلمنا عنهم مرارا وتكرارا، أن حسب طبيعة البلاد وحسب الجو وحسب طبيعة الشخص نقول له استخدم أو لا تستخدم. أما القاعدة العامة فهي درجة حرارة الغرفة تكفي لإيش؟ لاستخدام هذا الماء. السوائل الأخرى نبدأ بالسوائل الساخنة. طبعا المشروبات العشبية جميعها مرحب بها، وأخص بالذكر البابونج. البابونج على رأس هذه المشروبات. لماذا البابونج على رأسهم؟ أثبتت الدراسات مش جديدة، قديمة، أن كل كوب من البابونج يعادل 200 ملي جرام حبة مين؟ الأيبوبروفين اللي أنتم مبسوطين عليه. فبدل ما تاخد حبة أيبوبروفين اشرب لك كاسة بابونج. بدك 400 اشرب كاستين. جاء بالك تاخد 600 ملي جرام واشرب 3 كاسات. طيب تعالي نشوف الفرق. البابونج لما أشربه أنا شربت أولا مشروب سائل، مشروب ساخن، هي الصفة الثانية. الصفة الثالثة أنه مضاد التهاب. الصفة الرابعة مقوي لجهاز المناعة. الصفة الخامسة هو مطهر للإيش؟ لكل المسارات الجهاز التنفسي. طب إيش بدي أحلى من هيك؟ إيش ضل لي أحلى من هيك؟ وإذا بدي أعمل تبخيرة منه معناته أنا سلكت كمان مجرى التنفس في الأنف. إذا بدي أشرب سلكت إيش؟ القصبة الهوائية وسلكت الشعب الهوائية. يعني في أكثر من طريقة إني أستخدم فيها مين؟ البابونج. طب في أكثر من طريقة تستخدم فيها الأيبوبروفين مثلا؟ بدك تاخده تبخيرة؟ مش حتقدر تعمل فيه إشي، وحيضرك في الكبد وحيضرك في أشياء أخرى في غنى عنها الآن نذكرها. مشروب آخر مهم جدا. لدينا اليوم أنماط الشاي العشبية المتوفرة في السوبر ماركت، يعني ما شاء الله كثيرة جدا. والحمد لله صار متوفر اليانسون النجمي، ودائما ذكرنا وقد يعني عملت فيديو خاص مقارنة اليانسون النجمي باليانسون العادي.
اليانسون النجمي هو من الفينولات، هو من متخصص في الجهاز التنفسي، وبالتالي أن نشرب كوب من اليانسون النجمي 2-3 باليوم ممتاز جدا. مغلي القرفة مطهرة ومضادة التهابات ولها فوائد أخرى على مستوى الدهون، رائعة جدا. مشروب المليسة، أوراق المليسة، وأيضا يوجد على هيئة شاي عشبي متوفر. إذن كل هذه الأنماط من أنواع الشاي المختلفة مرحب بها. اليانسون أيضا مرحب به لأنه مهدئ، قلنا هذا اليانسون مشروب نسائي من الدرجة الأولى، فيقلص حالات التوتر، وبالطبع يمنح انه جهاز المناعة انه يعلى. طب المتوترين من الرجال ايش يشربوا؟ يشربوا الليمون، يشربوا المليسة. النساء يشربوا اليانسون، والرجال يشربوا ايش؟ الليمون مع النعناع مثلا، او مغلي النعناع او ما شابه ذلك. اذا لدينا يعني سلسلة كبيرة من المشروبات العشبية. بدناش ننسى طبعا الشاي الأخضر، رائع جدا، ولو عصرنا عليه شوية ليمون بيبقى ايش؟ بيبقى ممتاز جدا. وكل المشروبات سابقة الذكر لو حطيت عليهم شوية ليمون بيبقى ايش؟ برضو ممتاز جدا. في ذكرنا للمشروبات هذه مش لازم ننسى، يعني خلينا نقول أبو المشروبات العشبية الخاصة في الجهاز التنفسي، حبة البركة. حبة البركة في الحديث عن الرسول عليه الصلاة والسلام، والذي أثنى على استخدام الحبة السوداء وهي حبة البركة، وأنها تشفي من كل داء ما عدا إيش؟ السام، والسام هو الموت. في تتمة للحديث للأسف قل من يعرفها، وقد تتبعت هذا الموضوع شخصيا في مجمع البحوث في الأزهر الشريف في هذا السياق، وتتمة الحديث مشيرا إلى صدره عليه الصلاة والسلام. وهنا تتم الترجمة العلمية للحديث، والتي أثبتها العلم الحديث فيما بعد، أن فعليا حبة البركة هي مفيدة لجميع الأمراض الصدرية ما عدا القلب. القلب موجود في الصدر، ليس له علاقة بحبة البركة. الحديث قال ما عدا السام، والسام هو الموت، والقلب الساعة. القلب هو وقف القلب يؤدي وقف الحياة، إذن الموت. إذن هو حبة البركة تفيد في جميع الأمراض الصدرية، من رشح وانفلونزا وكحة وأزمة، حتى نصل إلى أصعب الحالات ما عدا السام، ما عدا الأمراض القلبية التي تخص الجهاز القلب. إذن حبة البركة رائعة جدا. الآن ننتقل إلى مين؟ إلى المأكولات. ماذا يهمنا في منظومة الجهاز التنفسي؟ يهمنا الفيتامين سي على وجه التحديد، يهمنا البي 6، وهذا قل من يذكر للأسف الشديد في منظومة الجهاز التنفسي. ويهمنا أيضا الفيتامين إي، أي الفيتامين ه. هدول الثلاث فيتامينات يعني بدي أعتبرهم مثلث للجهاز التنفسي. الفيتامين سي طالما تحدثنا عنه وقلنا هو أسكوربيك أسيد، والحمضية مهمة لجهاز المناعة والخلايا البلعمية حتى تقضي وتنقض على الجراثيم والفيروسات. أما الفيتامين بي 6 وهو هام جدا للجهاز التنفسي حيث يعطي الهدوء. دائما من يعاني من أمراض الجهاز التنفسي يعاني من تهيج، وهذا التهيج يعني إثارة، وهذه الإثارة حتى أبطلها أو حتى أكبحها بلزم لي مين؟ بلزم لي بي 6. بي 6 وين بدي ألاقيه؟ في البطاطا الحلوة، بلاقيه في الكاجو مميز، بلاقيه في الخس، بلاقيه في الموز. كل هذه المنتجات متميزة في البي 6. أما الفيتامين ه، الفيتامين إي،
فهذا احنا بنعرف وبنستخدمه، لكن دون أن نربط فعاليته بالفيتامين ه أو ما يعرف بالفيتامين إي، وهو زيت الزيتون. زيت الزيتون من الوصفات الشعبية المنتشرة والرائعة، وتدهين الصدر بإيش؟ بزيت الزيتون. ودائما بقول لك يعني في بركة وفي نتائج طيبة. ليش؟ لأنه في فيتامين إيش؟ في الفيتامين ه. قبل أن أختم هذا الفيديو لا ننسى أكيد السمسم. زيت السمسم رائع جدا في هذه المنظومة. زيت البصل مهم جدا، أو حتى لبخات البصل في نضعها الصدر مهمة جدا. ودوما نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.